وبسم الله بديت بنظام، بسم الله بديت بنظام، محلاها في لساني، محلاها في لساني. وثنيت صلاة مع سلام، وثنيت صلاة مع سلام، على النبي العدناني، على النبي العدناني. صباح الخير عليكم خوتي خواتاتي، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ مزيانين بخير، صحة مزيانه تبارك الله. صبح واحد الجو مخير مع هذيك الشتا اللي صبت، ايوا السما صفات، واحد الشميشه مزينتها. المهم فيديو ديال هذا النهار ان شاء الله، كنت داك النهار فايته من هنايا، ايوا وشت شوية ديال الخبيز، يلاه نايضه عاد صغيرة، قلت بعدا نستغل الفرصة نمشي نقلعها قبل ما نقلعوها شي وحدين اخرين. حيت ما كايناش. لحقاش ما كايناش، وهادي شحال ما كايناها الصراحة. ايوا شفت هذاك النهار وقلت نجي نقلعها ونشاركها معكم. هانتوما تشوفوا تبارك الله اللفت هذه راه كنت سبق لي شاركتها معكم ديك المرة. شوفوا تبارك الله نايضه. هذا واحد اخر هنايا راه غارس اللفت، ماشي جارنا الاخر. روحوا تشوفوها، روحوا بسم الله بسم الله. وما ديرش ديك اللور ماشي مليح. يا بسم الله يا بسم الله. وغير هاد البليصه اللي راها نابته فيها، غير هاد البلاصة، راه بلايص الاخرين ما فيهمش. ايه هاد ال morceau، ايه هاد مع هنا. هادي مع من بغيت نديروها معاه. انا الاغلبية كتعجبني هكا يعني مقلية. لا مين قلت نديرها مع التشيشه ولا ايه. زعما مع من بغيت نديروها. بغيت ديريها مع الطعام ديريها اذا عندك الوقت، ما عندكيش من الاحسن ديريها مقلية، كتعجبني مقلية. حتى مقلية تجي. وشي براد مشحر تاع اتاي. لا تبارك الله والله الا مخيرة، توحشناها هادي شحال ما كليناها. ماشي يبيعوها في الطحطاحه يبيعوها، ولكن درك انت تخاف تشريها ما تعرفش كاع منين يلقطوها. حنا déjà كتشوفي ملي كان الخير كنا نبيعوها كنا للناس هكا. نبيعوها داك العام تبارك الله شحال بعنا بها. هما يتابعونا المشاهدين هادي يعرفوا اللي كنا نبيعوها لهم، وراهم هادي يردوا عليكم يعني النتيجة ديالها. كانوا يديو ويعاودوا. كنت عارفين ان كنبيعوها يعني واحد البلاصة اللي نقية بحال هكا في وسط الجنان. هانتوما تشوفوا تبارك الله، شوفوا كي داير، شوف شوف الساك ديالها طريق وطويلة مزينتها. علاش كنقول لكم الشتا معاها الخير، والله ليلة معاها الخير. بطبيعة الحال الا ما كان الشتا راه ما كان والو، الحمد لله. المهم ها انتم تشوفوا انا لقيت انا هاد القبضة، وعمر راه حتى هو راه يعاونني باش غادي يلقط معايا واحد القبضة اخرى. المهم غير اللي لقيتناه هو هذاك ونديها ونشاركها معكم ان شاء الله، لحقاش هادي شحال ما كليناها الصراحة. وهاد البلاصة هنايا كما قلت لكم ناضت فيها، يعني باقية شوية رقيقه، ما بغيتش يعني نغصبها نديها هكا رقيقه، قلت بعدا قلعت غير لي شوية بعدا كاين غليظة، والاخرى اللي راه باقية رقيقه نخليوها حتى تكبر ان شاء الله الا خلاوها، الا خلاوها. المهم ها نتوما تشوفوا ها هو عمر راه يعاونني، وغادي ان شاء الله نديكم عاوتاني نشارك معاكم. غادي يمشي يقلع شوية ديال الكسبه، بغينا نديرو واحد الباب للدار ديالي على برا، لحقاش عندي تما كاين هذيك الباب قصيرة وبغيت نعليها واحد شوية. المهم غادي نشارك معاكم، غادي نمشيو للجنان ان شاء الله ونقلعوا عاوتاني شوية ديال الكسبه، وخليكم معايا. المهم البنات ها نتوما تشوفوا صافي جيبها تبارك الله راه هنا الخير والبركة. ها نتوما تشوفوا غادي ان شاء الله نمشي غادي نطيبها. المهم انا قلت له واش نديرها مع الطعام، قال لك لا، قال لك ديريها غير عادية. المهم ما غاديش نديرها مع الطعام معاك، وعارفه حنا مشوقين فيها، غادي نمشي نطيبها ونعدلها واحد التشرميله تكون فاعله تاركه ان شاء الله. المهم بغيت نقول غير لهذيك الاخت اللي كانت قالت لي على الورق ديال اللفت، ورات لي الطريقة، قالت لي ديريها بحال الخبيز. الجيران ديالنا اللي من هيه اللي كانوا يقلعوا اللفت الصراحة قلعوها كاملة، وانا في هاد العطلة كنت عند الوالدة ديالي، يعني ما من جيت لقيتهم قلعوها صراحة. ولكن هاد اللفت اللي كتشوفوها من مورايا هادي ان شاء الله راه عاد غادي عاد يعني مازال ما يقلعوا بها حتى تكبر، وان شاء الله نشارك معكم هذيك الوصفة. انا راني عند الوعد ديالي، قلت لها غادي نشاركها معكم ان شاء الله، غير يبداو يقلعوا نقلع الورقة ونشاركها معكم. وانا كنقرا دائما التعاليق ديالكم كاملة خوتي خواتاتي، كنقراها لان الصراحة هذوك التعاليق راه هما اللي كيحفزونا، هما اللي كيخليونا اننا زعما نوضوا ونسجلوا معكم فيديوهات، وكتحفزونا بهم وتعطيونا الحماس. وما تنسوناش حتى ب les likes، حتى les likes راهم كيلعبوا دور كبير اخوتي خواتاتي. يعني اليوتيوب ملي كيشوف les likes يعني بزاف في الفيديو، كيقترح الفيديو ديالنا على ناس اخرين. المهم ها انتم تشوفوا تبارك الله ما شاء الله. هذه هي تبيداست اللي قلت لكم عليها، كنقولها بالشلحه. هو الصراحة راه باقية يعني صغيرة، خاصها عاد تزيد تكبر شوية، داك القلب ديالها كيزيد يعني يكبر وكتجي واعرة في الماكلة. راه الطريقة ديال الماكلة ديالها راه بحالها بحال كتاكلي السكوم. المهم ان شاء الله انا من بعد كي غادي تكبر، هاد السلك هذا كي يكبر غادي ان شاء الله نشاركو معكم، ونشارك معكم حتى الطريقة يعني كيفاش كنخدموا. المهم ها انتم تشوفوا درك نعمل راه يقلع لي شي حبات، حيت يعني باقي رقيق مازال ما كبرش. ها انتم تشوفوا يعني كنختاروا داك الشيء يعني. ايوا ومع هاد الشتاء اللي صبت الحمد لله يا سيدي ربي، الدعوة غادي تزيان والربيع غادي ينوض، اللهم لك الحمد. والله هذه 2023 تدخل علينا بالخير ان شاء الله يا سيدي ربي، ان شاء الله. ومع الكاس ان شاء الله نجيبوه لكم، هي هذيك ان شاء الله باذن الله، باذن الله ان شاء الله يا ربي. وكاع ان شاء الله ندعيو الانسان يتفرج المباراة وكذا، كثروا بالدعوات ان شاء الله ربي يستجيب لينا ان شاء الله يا ربي. راه امه سيدنا محمد كاملة، كاع الامة العربية، كاع المسلمين، كل شيء رافعين يديهم للسما وكيدعيو مع المنتخب الوطني المغربي انه يربح ان شاء الله يا ربي. نديو الكاس ان شاء الله يا سيدي ربي. دائما المونديال كيديوه يعني دول فرنسية، دول اوروبية، علاش لا ما تديهش دولة عربية مغربية ومسلمة يا رب العالمين. انا مانيش عارفه هذا الفيديو هذا لحقاش انا عاد غادي نمونطيه غدا الكره تربح. انا هذا الفيديو نقدر نلونسيه حتى لبعد غدا، راكم عارفين مع المونتاج وال connexion كيبطالي باش يتلونسا. المهم الا ربحت مبروك علينا، مبروك مربوحه ان شاء الله، مربوحه. الا ربحت مبروك علينا، مبروك علينا والف مبروك، وربحنا الكاس الحمد لله يا ربي. المهم راني فولت، وإلا ما ربحناش عاوتاني المهم ما نفولش انا. عمر قال لك علاش راكي تفولي؟ المهم مربوحه ان شاء الله، مربوحه يا رب العالمين. المهم خوتي خواتاتي، يلاه درك غادي نمشيو باش غادي نحط الخبيزه في الدار، وغادي نمشي باش نشارك معكم القليع ديال الكسبه. هاد النهار شلا ما يدارش لا. المهم رحنا غادي نمشيو. شوفوا تبارك الله البلاد هما قلبوها. عمر داير المعدات معاه. المهم هانتوما تشوفوا البنات، حنا وصلنا هنايا القصبة. شوفوا تبارك الله قداش جاية مغروسه في وسط الجنان. المهم غادي نقلعوا شي وحدين غير باش يعني نديروا الخص كما قلت لكم. الباب اللي راها عندي مجيت الدار وعمرها هو راه يمضي المقص. هانتوما تشوفوا ان شاء الله نخدموا واحد الباب راه تاع الدار، غندير واحد ديكور زين، واللي باقي لي نخدم به واحد الخص للشياه. نتوما تشوفوا دروك غادي الكاميرا هو من غادي يكون يقلع الكسبه، خليكم معايا. زينة مسقده مخيرة. مسقده مع هذه شحال ما قلعناها طوالت ولا تبارك الله. هانتوما تشوفوا هو راه يقلع، وان شاء الله غادي نشارك معكم عاوتاني من يكون ينجرها ويكون يصاوب الخص، ولكن هذاك غادي نديرو لكم فيديو اخر باش ما ندير لكمش الفيديو طويل بزاف، لحقاش الفيديوهات كنت كنحط فيهم 8 دقائق 10 دقائق، بقاو يقولوا لي زعما دنيا تبقاي طولي لنا الفيديوهات، ولكن انا ما كنبغيش ندير لكم الفيديو طويل بزاف، كنبغي يعني ندير لكم فيه غير شوية على حسب 8 10 دقائق هكا باش حتى نتوما ما تشعروش يعني بالملل، يعني الفيديو في الساعة تشوفوه. بحال الفيديو اللي قبل اللي درتو لكم ديال الحفلة، بعدا كنبغي نشكر بزاف الناس اللي دخلوا عندي والتعاليق ديالكم الرائعة، شكرا بزاف. دخلوا عندي هذاك الفيديو درت لكم طويل، لان علاش ما جاتنيش كي ندير باش يعني نقسموا لكم على جوج. جمعت لكم كلشي في خطره واحده، يعني الحفلة شاركتها معكم من الاول حتى التالي. المهم هنايا ها هو كيف ما كتشوفوا راه يقلع الكسبه وطويلة ومسقده تبارك الله. وكما قلت لكم ان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نشارك معكم من يكون يصاوب هكا يعني الخص ديال الكسبه ان شاء الله، من يكون يعدل الباب. يلا دروك غادي هو يكمل هذا الشيء هنايا. المهم البنات كيف ما كتشوفوا معايا هذه هي الخبيزه اللي قلعت معاكم، شاركت معكم هذا الفيديو ديال هذا النهار. كنتمنى انه يكون الاعجاب ديالكم، ما بغيتش نطولوا عليكم بزاف. ان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نشارك معكم الخبيزه من غادي نقطعها وغادي نشرملها ونطيبها، غادي نشاركها معكم كذلك. وشكرا لكم مرة اخرى على حسن المتابعة، وانتظروني في الفيديو الجاي ان شاء الله. خوتي خواتاتي احبكم في الله كاملين المتابعين ديالي العزاز، وراكم عزاز على قلبي ربي اللي عالم. وكثروا لي بالتعاليق المحفزه ديالكم، لان الصراحة راني كنستنى غير التعاليق ديالكم من تحطوها باش نقراها. وكثروا لي ب les likes وبال partage، الله يجازيكم بخير. يلا خوتي خواتاتي مع السلامة، وانتظروني في الفيديو الجاي ان شاء الله.